تشتغل ويا عمالك؟ اي يلا. يوميتك 25. اي هي دي 25 هذه. باع. اي. عندنا ذن خبط وشوي رمل. ادري. اي، فاحنا شو نسوي؟ نروح نبني كم ساخ بلوك نشمر هنا ونروح، خوش؟ اي كلاوات شلون؟ ما بكلاوات، انا اشتغل، الله موجود فوق. زين. يروح يجيبنا بالنار. بيني. باع. إيه. هسه نروح نتغدى، نشتغل بالبلوك. يلا. يلا. انا اتغدى طبعا. ادري بك انت بطنك خايس. يلا سريع سريع. والله. اهو شنو؟ بيك. يقول مو صمون سيراميك. لا مو سامي، هذا من عظم لك انت. ما يا عظم لك انت. هناك كله حماية صار وجه اصفر. حبيبي مو زعل، مو بس زعل. شوي، بس. كمنا كمنا. اوقف. هاي لا هواي عليك. ما اريد وخر، خليني اشرب لبن. مو زعل، مو زعل. اللبن مخلص. مو زعل، شو اسوي؟ قمنا، قوم قوم خلينا نتغدى، قوم. قوم له بصل. روح قوم. قوم على اخر وقت، قوم قوم. روح قوم. صبر له. خليك. شو الزقلة؟ خذ المواعين، شبش اكل بعد بيدي لو بتشمشم. اشرب لبن احسن شيء، احسن شيء اشرب لبن. ليش؟ اشرب لبن ليش؟ مو زعل. غل. مصطفى انا ما اشتغل اذا ما تجيب لي. هسه يجيبوا لك زقنبوت، هذا جيب. اعطيني كوب. شو انت مثل شاي؟ اعطيني كوب يا حبيبي. مو زعلك مصطفى، انت خايف ايه؟ ما خليتنا اكل. اي بعد. هم شاي ما بخليني اشرب، اضربك ببلوكه واسوي لك اي مو. طيب. زقنبوت بقلبي. والله ودي. يلا رايح. ايش قد احب الشاي، ايش قد اموت عليه. إيه. تحب الشاي بس ما تحب خصوصا لما يصير حار، يصير طيب. شو اسوي لك شرب؟ قلت لك طيب انا احبه. إيه. هات لزه. يلا خلينا نخلص. خلينا من الرمل هذا صافي. ابوي اخوي ما راح الشام. يلا ولك خبط، يلا كتلتني الشمس، يلا. جيتك استاذي. عافية. صار لوقي. ايدك وين ايدك؟ هلا هلا هلا. طشر بوجهي. يلا بلوكي. بارك الله فيك وبالخلفه وكل يوم ما شايفك احسن. يمك وش وقعت السكين. بلوكه ثانية بسرعة. هذا استاذي. لعب بالنادي. يلا اهم شيء الشغل النظيف. شنو؟ شغل وسخ. يلا روح جيب على البلوك. هذا شغلنا الحديد. اعمل نفسك ميت، اعمل نفسك ميت. ها استاذي. ها؟ شنو صار؟ هاي بناء العالم ضربته عين، الله يوفقهم.